خوتي خواتاتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة 2 كارز اللي مهتمة كل ما كيتعلق بالبيع والشراء السيارات في المغرب. وميزة اليوم او هوتة اليوم هي سيارة هيونداي سانتافي boîte vitesses automatique وموديل 2018، الضريبة 1500، ضربة 198 ألف كيلومتر. تبارك الله، سيارة من الحجم العائلي وسيارة مليحة، والثمن ديالها 190 ألف درهم. ايه، 190 ألف درهم. اللي مهتم يتواصل معنا على القناة او على الواتساب، وما تنساوش تابوناو في الصفحة ديالنا، حيت الصفحة ديالنا ان شاء الله غير ديال الهميزات والهوتات. ونخليكم مع تتمة الفيديو باش تزيدوا تعرفوا على هذه السيارة.